صباح الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت ندير لكم تحويقه نتاع قفطان كانوا طلبوها مني في تيك توك، غادي نديرها سهلة ماشي حاجة واعرة. كيف كيف كيما ترسمي الحسدر ولا قفطان ولا ترسمي التحويقه كيف كيف. غادي نديرها شوية chargée. نبداو منها، نديرو واحد ال S. هاني قسمت الورقة تاعي في النص. هكذا هكا هاي ليك. نديرو هنا وردة في الوسط. نقصو شوية منها. الكاميرا راها تزغد هكذا. نزيد la même chose حال S C نديرهم كيف كيف. ها هي درتها هكا. نزيد هنا تاني واحد ال S. ندير زوج نيشان نسكتهم. هاي بالسياس الواحد خص يكون شوية عنده خاطر واسع كما نقولوا حنا. هكذا سهلة، حتى واحد ما تزيد معلم. هكذا نجمو هنا نديرو واحد فصة ولا اي حاجة. هنا تاني نديرو كما هادي، نديروها شوية صغيرة. هكذا سهلة ماشي حاجة واعرة. هكذا هنا نجيو نديرو وردة هكذا. هكذا سهلة. نجيو هنا تاني نديرو شوية نبدلو على اخرى على هادي، نجبدو منها هكذا. نجبدو واحد ال S. هكذا ماشي واعرة. هادي ندير جوج باش تجي شابه هكذا. نجيو منا ولا منا، نديرو هاك، نديرو des fleurs هكا ورقات هكا. هكذا نجيو هنا نديرو 2 points ولا 3 points، نديرو 3. نجيو هنا تاني نديرو ورقات هكذا. نجيو منا تاني ونديرو هكا. ومن نعاود نديرو نفس الشيء هكا. شفتو سهلة ماشي واعرة. ومنا نزيدو نطلع واحد الاس. نديروها هكا عريضة باش نعمروها هنا من الداخل. هنا تاني درت واحد الشكل وعود محيتو بصح جاني شباب، غادي نردو هكا شوية، ماشي رسم ماشي 100% صحيح، بصح يشبه لدي صحيح هكذا. هنا تاني نجمو نديرو كي نزيدو نطلعو من دوك حتى نزيد ورقة، c'est bon هكا appliquer كيما منا كيما منا، ونعاود نولي. هاني كملتها، شوفي حاجة سهلة ماشي واعرة. من هنا من التحت كيما التحويقات العاديين ندير قواس هكا كبار ولا صغار، زعما ماشي حاجة واعرة. وهنا كيف كيف، هنا نتيا وكيفاش تبغي تزيدي، تنجمي ترفدي غير منا هاد la motif هادي وتزيديها هنايا الفوق هنا باش تجي طالعه. وفي العنق تاني، في العنق فمشي في العنق اللي يديروها في الراس الفوق، عاودي ديريها la motif هكا صغيرة كما هادي، ولا تديريهم هكا مستفين، زعما ماشي حاجة صعيبة. ان شاء الله تعجبكم. ديروا ماذا بكم ديروا لي حل like صغيور، وديروا لي abonner باش نزيدو نكملوا مع بعض.